الفيديو اللي فات هضرنا على لي هيدر من H1 حتى ل H6، وهضرنا على لي باراغراف، وهضرنا على الغوتور على لين اللي هو بير. غنديرو ان سوبريميو لا باج ويب H3. دابا نهضروا على لو تكست فورماتين. لو تكست فورماتين هو كنديرو ان تكست كنرجعوه بواحد الفورما سبيسيفي. غنديرو ان باراغراف تكست كنسميوه بولد ولا بولد هو تكست غرا. ملي كتشوفوا الا خدمتي بوورد كترجعو غرا، يعني كترجعو بحال اللي كان في الهيدر، كيشبه ليه. باش كنرجعو ان تكست بولد كنديروه كنحطو ما بين اون باليز اللي هي بي، كيبان لك ان تكست اللي هو هذا هو غرا. كاين لا دوزيام فورما هو كنقولو تكست ايتاليك. تكست ايتاليك هو بحال في الوورد كنقول ليه ايتاليك، هو تكست ايتاليك. لو تروازيام اللي عرفتوه هو سولينيي. تكست سولينيي هو underline كندير ليه يو، كنقول ليه بان هاد التكست راه سولينيي هو راه underline. هاد لي 3 باليز راه خدامين، ولكن نورمالمون في HTML5 الى بريفيري تخدم بعوض بولد تخدم بسترونغ، حيت هاد بي تقدر نورمالمون ما عندهاش شي معنى بي، ولكن ملي كتقول ليه سترونغ كتقول ليه هاد التكست خصو يكون فوق، يعني بلو فوق على هاد التكست نورمال. و ام هو ايطاليك كتقول ليه خصو يكون ديفيرون على هاد التكست، يعني كتشوفو يبان لك. وفي اندرلاين خصو يكون انس، يعني هاد التكست راه انسيري ولا انسيرتد. ملي غنديرو اكتواليزي يبان لك بان ما تبدلينا والو. ملي كتشوف كود سورس ديال شي باج ويب تقدر تلقى بي ولا سترونغ، تقدر تلقى اي ولا او ام، ولا تقدر تلقى يو ولا انسيرتد، ولكن نورمالمون بريفيري في HTML5 تستعمل هاد لي تاغ عوض الاولين. بون في دوزيام الكاتريام تاغ اللي بغيت نوريكم هو ان تاغ اللي ما عندوش علاقه بلو تكست فورماتين، ولكن كنستعملوه مزيان، هو HR ولا هوريزونتال رول. وهذا قلت لكم من لي تاغ اللي ما كتسدوش. قلت لكم في البدايه بان نورمالمون ان تاغ ملي كيتحل كيتسد. من الاش ار هما دوك لي تاغ اللي ما كيتسدوش. ونشوف واش غدير لينا. نو سوفغاديتش كيبان لك كتكرينا اون لين اوريزونتال في التكست ديالنا. بغينا نقسمو باغ اكزومبل قبيله ملي كان عندنا لي باراغراف بغينا نديرو باغ اكزومبل اون لين ما بين ان باراغراف و ان اوتر، باش لا اللي كيقرا لينا لاباج ديالنا ويب كيعرف ليميت ما بين كل باراغراف. maintenant السانكيام تاغ اللي بغينا نخدمو عليه، يمكن لكم في بعض الخطرات كتسمعوا تاغ ولا باليز. راه باليز كتعني تاغ، عندهم نفس المعنى. كاين بغينا ان تكست يكون فوق من لا لين كيتسمى ان سوبر سكريبت، يكون فوق من يكون فوق من هاد مثلا التكست كاين عادي يكون فوق من التكست باغ اكزومبل. نقول ليه سوب
تسمى سوبر سكريبت، وهو كيبان لك تكست كيكون هاد الاندرلاين سوبر كيبان لك تكست فوق من لا لين ديال ليكريتور نورمال. واللي قال سوبر سكريبت كيكون غايقول لك سابسكريبت هو تحتمل لا لين ديال ليكريتور و سامبلومون افيك ان ساب يبان لك هنايا هذا هو سابسكريبت. و تروازيامون بغينا اللي هو باغي التكست اللي هو باغي كتقول ليه ديليتد ولا دال، يعني بحال باغ اكزومبل هو تكست بار يقول لي هاد التكست راه باغ اكزومبل في شحال هادي فاش كتكون ديك ليكريتور الماشين ديال ليكريتور هاد سوبريمي كتكون ملي كدير لي سوبريمي كتباري عليه، وملي جات ديليتد باغ اكزومبل تكون الا كان عندك شي ريبونس و عرفتي بانها عندك غلط باش لا بغيتيش حيدها من الفيشي من الباج ديالك ويب كدير لها باغي بان هاد كتقول لي هاد الريبونس راه مابقاش صحيحه راه ايروني باغ اكزومبل، علاش كدير لها باغي. مانتونو سالينا هاد لي فورما، هاد لي فورما تقريبا هما اللي كاينين. قلنا الا بغينا نديرو بولد كنديرو ليه بي ولا سترونغ، ولكن من الاحسن نديرو سترونغ. ايطاليك اي ولا او ام، و كيبان لك هنا كيقول لك راه امفاسيس هو او ام. منين جات او ام يعني عنده يكون بحال قلتي هاد التكست يكون بلي امبورطون على هاد التكست. و انسيرتد هي كتقول لي سوليني، يمكن لك دير يو ديال الاندرلاين ولكن مابقاش كيخدموا بها. وبغينا ان سوبر سكريبت هو سوب، و ان سابسكريبت هو ساب، و باغي هو ديليتد.